عسلامة، مرحبا بكم مرة أخرى في حلقة جديدة من Go Bro saison 2. المرة ذي باش نحكي على حاجة مقلقتني شوية برشا. ناس بكري، فخار بكري الزمني، اللي قلت عندهم مشكلة مع جيل توا. معاك، فما برشا حاجات تبدلت، الخايب متفق معاك. ناس بكري مثلا يربيونا بالعيب مش بالحرام. شنو معناها؟ معناها يكبرك تخاف من العباد مش من ربي. عيب عيب، راجع لا شو يقولوا علينا، يجي منه وكان يسمع مش حرام، خاطر الرب يقول لك اعمل اللي تحب، انا كهو باش نحاسبك. وكي تتربى من العيب تستنى 12 مليون باش يحاسبك. تبا لكم جميعا، انا نخاف كان من ربي. ناس بكري يقولوا مثلا الراجل يعيبه جيبه، هكا لا يهمنا في رجوليته لا تربيته لا اصله لا جيبوا، المهم البحيم. الراجل شيك، هذاك هي رجولية، هكا هو. لا هما خلاو قيم ناس بكري، ما شاء الله برشا قيم. مثلا ناس بكري خلاو لنا قيم وقواعد نتاع كرامه. شو يقول لك؟ بوس الكلب من فمه حتى تقضي حاجتك منه. ما نبوسوش وهو كلب، انا ما نبوسوش كلب هو وما نقضيش حاجتي منه، معناها انا ساقط، لازم نكبر ساقط. شوفوا الناس بكري ايش خلاو لنا، الهم والسخط على قبنا. ناس بكري مثلا احترموا المرأة وقدروا المرأة واكرموا المرأة. ايش يقول لك؟ المرأة كالدقلة، امسح وكول، ياكل راسك. وفما مثل اخر على المرأة هكا محلاه، فيه برشا تسامح. ناس بكري هذوما يقول لك اضرب القطوسة تتربى العروسة. شو مدخلها القطوسة؟ انا كإنسان عادي نشد في قطوسة نصرفك فيها لاباس، وكان تعبير مجازي. العروسة شو مدخلها في القطوسة؟ هما يقصدوا معناها ارهبها خوفها تتربى العروسه. ما هناك عروسه متربيه مان خير. عليه العنف اللفظي والمادي والسخط على قبكم اللي خليتوه لنا ذا. عليه اضرب العروسه. ومن الحاجات اللي طورناهم زاده التقطيع والتريش. كيفاش؟ مثلا l'accueil بتاع الفيسبوك قبل كان تسمع سقيفة الحمام هذيك غادي دو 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 دو. هذاك علاش راك تشوف فيسبوك كله عراض ناس وسب وهم وسخط وتقطيع وتريش ومرت فلان ومرت فلتين منين خذيناه هذاك؟ توا صنعناها احنا، ما تصورش. les réactions هذوك نتاع توا في فيسبوك، j'aime، j'adore، واحد يضحك، واحد فرحان، واحد متغش، واحد يبكي. كيفاش كانوا قبل؟ بال grimace. شنو معناها؟ معناها تجي واحد كبير هكا باش تسأل وتقول له بلي فلان باهي في الخدمة، ذاك ناس مليح، نخدم معاه زعما، انت لهنا تستنى باش هو يعطيك رايه فيه، استنى جملة كلمة حق، لا، grimace، يا يهزوا يا ينفضوا. شي يجاوبك؟ بابا شنو حوالك فيه هذاك؟ باهي، نجم نخدم معاه، تحفونه طبيعته؟ لا، زيد يعطيها تهبيطة الراس هذيك نتاع confirmé وساقط هكا. هذيك ال terminus تاع التحطيمه، معناها كان سبو خير. شنو احوالك في ب grimace يحطموه. كان باش نقعد برشا نحكي على ناس بكري وعلى grimace مش باش نوف. بخلاف الحيوانات ولات جنون، وبخلاف تتكلم يلبسك جن ونعرفش علاش، ما فماش منها والله. لا الجنون مصروح بينهم ونعملوا معاهم في قهاوي، كل شيء عملوه لنا، خلوا لنا حاجه بركه صحيح. قالوا اليوم ما قبلناهمش. شكون اللي قالوا؟ الله ورسوله اعلم. لذلك ما تسمعوهمش، كلها شعوذه وكلها ريق بارد وكلها تقاليد. ونعرف روحي راني باش نتسب خاطر قالك مش مليح، مش مليح. التوا لا فهمتها كلمه مش مليح، ما نعرفش شنو معناها مش مليح. مش مليح تبكي في الظلام، غرد في الضوء، لازم يغرد ويزيد خسرنا في الضوء، غرد في ما تغردش في الظلام، مش مليح. ناس بكري محليهم وربي يشد لنا فيهم البركه نتاعنا هذوك. هاوكا اللغه الخشبيه، ما تحبوها تموتوا على الترهدين وتموتوا، والله لنقدكم وما نجمكمش انا.